سلام خاوتي. الفيديو تاع اليوم هو اللو السيباس. واش نسحقو؟ عندنا الزيتون، ملح البحر، الزبدة، زعترة، معدنوس، فلفل حار، بصل حمر، باذنجان، طوماطيش سوريز، وعندنا كسكس طايب كي يقعد لنا، عندنا اللو، طوماطيش تاع العلبة، مرق الفيجيتابل ولا ما بارد، قارص، فلفل كحل، الثوم. هذا واش نسحقو. دوكا نروحو لطريقة التحضير وكل حاجة تشوفوها مع من تروح. الحاجة الأولى اللي راح نبداو بها هي لاصوص تاعنا. نديرو مقلاة تسخن مليح، نديرو لها الزيت، نديرو شوية زيادة زيت باش كي نقليو الباذنجان تاعنا تجينا مقلية مليح بلا كولور. هكذا نرميو الباذنجان تاعنا ونقلوها مليح، نديرو لها لا كولور. بعد ما تقلات الباذنجان تاعي هاي ليك كيفاش تولي. نقصو شوية زيت هذاك اللي درناه زيادة ونحطو البصل تاعنا ونزيدو نقليوهم مليح. بعد ما تقلى لي البصل تاعي هاولي كيفاش ولا. نحط الثوم هكذا نقطعها هكذا كيما راكم تشوفوا، ونزيد ندير الزعترة فريشكا، ولا ما كانتش عندنا فريشكا نديرو اليابسة، شوية فلفل كحل، شوية ملح، ونقليوهم مليح. نزيدو نخليوهم يتقلاو شوية. بعد ما تقلاو لي هاوليك كيفاش ولاو. دوكا نحطو شوية حار نقطعوه صغير، ولا ما حبيناش حارة ما نديروهاش، ونزيدو شوية قشور تاع القارص لا من زاست. كي تقلاو لي دوكا هاملي كيفاش ولا. ونحطو شوية طوماطيش تاع العلبة. انا درت قيس بوشيطة وحده، وانتوما شحال تحبوا ديروا الزيادة هكذايا كيما راكم تشوفوا. نخليوهم يتقلاو شوية هكذا، ونحطو شوية زيتون كحل هكذا كيما راكم تشوفوا. نزيدو نخلطوهم نخليوهم يتقلاو شويه، ومن بعد نديروا لهم شويه مرق الفيجيتابلز ولا ما بارد هكذا. نديروا شويه برك ونقصوا لها في الفرن ونخلوها طيب على نار قليله. بعد ما طابت لي لاصوص تاعي على نار قليله هاي لي كيفاش ولات. نزيدو نحطوا لها شويه طوماطو سوريز، ولا نقدروا نستعملوا طوماطيش نورمال ونقطعوها صغيره. نزيدو نطيبوها 2 دقائق ولاصوص تاعنا تكون واجده. دوكا نروحو للتحضير تاع الكسكس. يكون عندنا طعام طايب، نديرو له شويه زعفران، شويه فلفل كحل، شويه ملح هكذايا، ونديرو له شويه معدنوس هكذا. نحطو له شويه معدنوس نقطعوه صغيور هكذايا كيما راكم تشوفوا. من بعد عندنا الخل، نديرو من احسن بارزاميك فينيغر، ولا ما عندناش نديرو خل واحد اخر. عندنا الليمون زاست اللي هو القشور تاع القارص، زيت الزيتون هكذايا، ونخلطوها مليح. والكسكس الصالات تاعنا راهو واجد. نخلطوه ندوقوه على الملح، نقدروا ناكلوه بارد ولا ناكلوه ورم. دوكا نقليو اللو تاعنا، نديروه في طبسي هكذا، نديرو له شويه ملح البحر، فلفل كحل، وزيت الزيتون. نحطوه مقله نخلوها تسخن مليح هكذايا. نديرو لها شويه ملح البحر من تحت شويه برك، ونحطو الحوت تاعنا هكذايا على السكين، ونخليوه يتقلى حتى يدير لنا لا كولور شابه من تحت هكذا كيما راكم تشوفوا. نحطو شويه زعترة هكذا فريشكا، الزبده هكذا شويه زبده، ونحطو شويه توم. نديرو شويه توم لداخل ونخليوه يتقلى مليح في هذيك الزبده. نقعدو نشربو به بالزبده هذيك هكذا كيما راكم تشوفوا. نشربوه شويه، من بعد كي نشوفوه دارنا لا كولور مليح من تحت نقلبوه ويولي لنا على هذا الشكل. نقصوله في الفرن ونخليوه يطيب بعقله، ونزيدو نشربوه شويه من الفوق هكذا. من بعد نحطوه في طبسي بالتيشو ويكون واجد.
بعد ما قدمناه هاو لي كلو تاعنا كيفاش خرج ليكيب، نشبحوه باش نحبوه ونسربيوه كيما نحبوه حنايا. خاوتي ربي يحفظكم، ربي يطول في عمركم، ونشوفوكم ان شاء الله في فيديو واحد اخر.